تعالوا نعمل اصابع السمسم الصحيه بدقيق القمح الكامل، خفيفه ومقرمشه وبتدوب في البق، طعمها ادمان ومفيش اسهل منها. هقولك اسرار القرمشه، اتحداكي هتقومي تعمليها حالا. هتعجنيها وتشكليها وانتي واقفه، سهله قوي، هتكون جاهزه معاكي لاي خروجه. تعالوا نعمل كل الكميه دي ب4 كوبايات من الدقيق، ويلا نبدا ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. هحتاج كوبايه كبيره من الميه، هعاير مقاديري بمج الشاي الكبير، ميه عاديه خالص. هحط عليهم 4 معالق كبار من السكر، ممكن تستبدلي السكر العادي بسكر ستيفيا او بمعلقتين كبار من العسل علشان الوصفه بتاعتنا تكون صحيه 100%. بعد كده لازم ادوب السكر بتاعي كويس قوي في كوبايه الميه. بعد كده هنزل عليهم بكوبايه ناقصه عقله صباع بخليط من سمنه على زيت. حطي النسب اللي تعجبك، انا مستخدمه نص سمنه على نص زيت. لك حابه تزودي السمنه اكتر او تزودي الزيت اكتر او تستخدمي الكوبايه كلها زيت، مفيش اي مشكله. السمنه بتخليها معانا دايبه والزيت بيخليها معانا مقرمشه. قلبنا ال3 حاجات دول مع بعض وهنسيبهم على جنب على معايير الدقيق بتاعي. ده نوع الدقيق اللي انا بستخدمه علشان الناس اللي بتسالني، وبنفتح اهو الكيس مع بعض وهنعاير مقاديرنا مع بعض بنفس المج اللي عايرت بيه الميه والسمنه. هعاير بيه الدقيق 4 كوبايات من الدقيق القمح الكامل. بعد كده هحط عليهم معلقه كبيره من البيكنج باودر، وهحط معلقتين كبار من السمسم، وهحط معلقه صغيره من الملح، وبس كده. هي دي كل مقاديري. شايفين المقادير سهله ازاي؟ وكمان العجينه بتاعتنا سهله قوي في العجن. انا هقلبها بالمعلقه بالشكل ده. العجينه معانا لينه وسهله جدا في العجن، وزي ما شفتي كل المقادير سهله جدا وموجوده عندك في البيت. بجد جربوا معايا الوصفه دي هتعجبكم قوي. بصوا بقى يا حبيباتي، بعد ما بتاكد كده ان كل المكونات اختلطت والعجينه خلاص بقت متماسكه، بشيل بقى المعلقه لان هي خلاص كده مش هتلزق في ايدي ولا هدهول ايدي ولا اي حاجه. هبدا بقى المها بايدي، هعجنها لمده دقيقه بالظبط علشان بس انعم العجينه بتاعتي. وبصوا بقى ملمسها لما اخد حته كده واجي اشكلها، شوفوا كده جميله وبتتشكل وناعمه في ايدي ازاي ما شاء الله، وبتتشكل بمنتهى السهوله. العجينه بتاعتنا مظبوطه ومقاديرنا دي ما شاء الله مظبوطه على الشعره. شوفوا بقى العجينه دي هتعمل لنا كميه قد ايه. يلا نشكل مع بعض. انا هقول لكم على طريقتين للتشكيل. اول طريقه بان انا هجيب كيس، باخد كده قطعه من العجينه بنعمها في ايدي، شايفين، علشان اقفل مسامها وانعمها بحيث لما اجي ارولها كده جوه الكيس ما تفرغش من جوه، وتكون مكبوسه كويس من جوه، والمسام بتاعه القراقيش بتاعتنا تكون مظبوطه تمام. فبقوم عاملاها بالكيس بالشكل اللي انت شفتيه دون، سهله جدا وبتطلع مظبوطه قوي قوي. بعد كده بحطها في سمسم، وبعد ما بحطها في السمسم لازم ارولها ما بين ايديا علشان اضغط على حبات السمسم دي وتلزق كويس في العجينه بتاعتي. يعني بضغط ضغطه بالراحه عليها بحيث السمسم يلزق فيها كويس. بس كده زي ما انتوا شايفين. كمان مره هون برولها في الكيس بالشكل دون باي حاجه بقى، بظهر سكينه او باي حاجه زي اللي انا بستخدمها كده تمام. وبعد ما بحطها في السمسم لازم امشيها ما بين ايديا علشان اضغط على السمسم جوه العجينه يلزق فيها وما يقعش. بتعمليها ما بين ايديكي بالراحه خالص. بصي بتلفيها لفتين ما بين ايديكي وبتكون جاهزه بالشكل ده. الطريقه التانية، ولو انت مش عايزه تستخدمي اي ادوات ولا كيس ولا كل الكلام ده، هتعمليها على الرخامه وتبداي تروليها بالشكل ده بايديكي، وبرده نفس الكلام نحطها في السمسم وبعد كده نبدا نحطها ما بين ايدينا تاني بعد ما نحطها في السمسم ونرولها ونضغط عليها على خفيف علشان السمسم يلزق في العجينه كويس، وهتكون جاهزه معاكي. عايزه اقول لك هتكوني مستمتعه قوي وانت بتشكليها، هتحسي العجينه معاكي كده لينه ومظبوطه وطريه وبتتشكل بسهوله. بصي بلفها لفتين كده اهو زي ما انت شايفه تلاقيها اتشكلت معاكي ومظبوطه. عايزه اقول لك شويه ملحوظات. اول حاجه قطعه العجينه اللي تستخدميها قطعه صغيره ما شاء الله، لما بتروليها بتعمل معاكي واحده حجمها حلو، عشان كل ما تكبريها كل ما الصبع هيبقى كبير معاكي قوي مش هتعرفي تتحكمي فيه، هيطلع معاكي مش مظبوط. انما كل ما كان صغير كل ما كان تعرفي تتحكمي فيه وتطلعيه مظبوط. تاني ملحوظه عايزه اقولها لك، ما تخليش الاطراف رفيعه علشان بتتحروق في السوا. خلي الاطراف تخينه، يعني اظبطي شكلها تكون كلها مستقيمه وكلها سمك واحد زي ما احنا عاملينها مع بعض بالشكل ده. عايزه اقول لك كمان كل ما تخنيها كل ما بتطلع معاكي حلوه قوي. بصوا بقى عايزه اقول لكم ان كميه السمسم اللي استخدمتها هي 125 جرام طمن من السمسم.
سمسم محمص نص تحميصه، انا اللي محمصاه في البيت بنفسي. حبيت اقول لكم كميه السمسم اللي استخدمتها في الوصفه كلها علشان ما تستكتريش الكميه او تبقي عارفه تستخدمي قد ايه. يلا بقى نقول على التسويه، بس حطي بقى لايك الجميل من ايديكي، حطي اللايك الجميل طبعا فضلا وليس امرا. لازم ندخل على الفرن يكون سخن قبلها بربع ساعه. بتخش على فرن درجه حراره 180، يعني درجه حراره هاديه شويه. هتقعد معاكي في الفرن من 20 ل 25 دقيقه. تتابعيها وتقلبي الصاج بتاعك علشان تاخد لون موحد، وبعد ما تاخد لون من تحت تقيدي الشوايه على الهادي كده علشان كمان تاخد لون خفيف من فوق. وطلعت بقى بالجمال ده، شايفين ما شاء الله مقرمشه ومفرغه وهشه وبتدوب. يا رب تكون الوصفه عجبتكم. سمعتي صوت القرمشه ده؟ القرمشه دي مش هتخلص من اول لاخر واحده. هنعمل بقى مع بعض مقرمشات وتسالي مملحه بدقيق القمح الكامل، يعني صحيه 100%، بديل للشيبسي والمقرمشات الجاهزه، اقتصاديه جدا بمكونات هتلاقيها في البيت عندك حالا وسهله قوي قوي. يلا نبدا ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. هستخدم دقيق القمح الكامل، وده نوع الدقيق اللي انا هستخدمه. هحتاج كوبايتين كبار من الدقيق. هحط عليهم معلقة صغيرة من الملح ومعلقة صغيرة مليانة من البيكنج باودر. هحتاج كمان معلقة صغيرة من حبة البركة ومعلقة كبيرة من السمسم ومعلقة كبيرة من النشا، هيدي قرمشة تحفة. هحط هنا معلقة صغيرة مليانة قوي من بهارات البطاطس. لو ما عندكيش بهارات البطاطس هتحطي توم بودرة وبصل بودرة، من كل حاجة نص معلقة صغيرة. بس كده، هي دي المقادير الجافة. هقلبهم مع بعض كويس جدا. هنزل عليهم بربع كوباية من الزيت بنفس الكوباية اللي عايرنا بيها، وابدأ بقى ابس الدقيق بتاعي ده كويس جدا بالزيت. مرحلة البس دي مهمة جدا. لما بنغلف الدقيق بتاعنا بالزيت كويس بتمنع تكون الجلوتين وبتخلي العجينة بتاعتنا ملهاش عرق، فده بيطلع المقرمشات خفيفة ومقرمشة ومش محجرة. هتبسي فيها لمدة دقيقتين وهيكون شكلها كده زي الرمل المندي. معانا بقى بنفس المج نص كوباية من المية الدافية، وهحط عليها معلقة صغيرة من الصلصة الجاهزة. هقلبهم مع بعض كويس جدا، وبعد كده هحطهم على الدقيق بتاعي. لو مفيش صلصة هتستخدمي معلقة مليانة من البابريكا، ويا ريت بابريكا مدخنة، هتديكي نتيجة تحفة. الصلصة هتدي معانا لون وطعم حلو جدا، وزي ما قلتلك البديل بتاعها هو البابريكا. هنعجنها كويس لحد ما تلم معانا وتكون متماسكه بالشكل ده. العجينه بتاعتنا هتكون يابسه بنفس المقادير اللي قلناها، هتطلع العجينه بتاعتك مظبوطه ان شاء الله. عايزه اقول لك ملحوظه مهم جدا، تعجني بميه دافيه او سخنه كمان عشان هتديكي نتيجه تحفه. هتخلي العجينه مظبوطه وملمسها حلو، علشان ده بيساعد على تطريه النخاله اللي في دقيق القمح وبيخليها تشرب الميه كويس، وبتديكي نتيجه حلوه جدا للعجينه. العجينه بتاعتنا لازم نسيبها ترتاح ربع ساعه علشان لما نيجي نفردها تتفرد معانا كويس. هقسم العجينه بتاعتي لنصين، هاخد اول نص وافرده من غير ما ادهن زيت ولا رش دقيق ولا اي حاجه. انا هفرد العجينه بتاعتي على المفرش السيليكون، ولو هتفرديها على الرخامه برده مفيش اي مشكله، العجينه تحفه. العجينه بتاعتنا هنفردها بسمك رفيع، بس برده ما ترققهاش قوي زياده عن اللزوم، يكون فيها سمك شويه بالشكل ده. اول طريقه هنشكل بيها وهي اني هجيب حاجه زي كده مدوره وتكون صغيره، او لو عايزه تعملي مقاسات كبيره مفيش مشكله، هتكون تحفه برده. وهبدا اعملهم. بصي مش هياخدوا منك وقت خالص، هتقطعيهم على طول وتقدري تستخدمي اي شكل تقطعي بيه، سواء مدور مربع اي حاجه. دي اول طريقه هشكل بيها، وهوريكي نشكل بايه تاني. لو ما عندكيش اي قطاعه او اي حاجه تقطعي بيها جاهزه هقولك تشكلي ازاي. اللي بنطلعه من حوالين الدوائر بنبدا نجمعه ونشكله تاني. بنرص بقى الاشكال بتاعتنا في صينيه مدهونه زيت. اهم حاجه ندي رشه خفيفه من الزيت للصينيه ونبدا نحط فيها المقرمشات بتاعتنا. ده الجزء الثاني من العجينه، برضو فردته بسمك رفيع شويه، وهبدا بقى اقطعه. هتقطعيه بقطاعه او بسكينه او باي حاجه، الاشكال اللي تحبيها. ممكن تقطعي مثلثات، ممكن تقطعي مربعات زي ما انا هقطع كده، او اي شكل زي ما تحبي. الموضوع سهل جدا مش هياخد منك وقت. اهم حاجه بقى حطي لايك جميل، اوعي تنسي اللايك طبعا فضلا وليس امرا. ويلا بقى نشوف هنعمل ايه في التسويه. الاول لازم نشك الاشكال بتاعتنا بعصايه الشيش طاووق او بشوكه او باي حاجه علشان ما تنتفخش في الفرن وتطلع مقرمشه وجميله. بعد كده لازم ندخل على فرن يكون سخن قبلها بربع ساعه، درجه حراره 180. بنحط الصواني بتاعتنا على الشبكه. لازم تاخدي بالك وتتابعي التسويه كويس لانها ما بتاخدش وقت خالص، بتقعد معاكي من 12 ل 15 دقيقه بس. هتعرفي لما تلاقي الاحرف خدت لون
تعرفي ان هي كده جاهزه وتخرجيها من الفرن. عايزه اقول لك ملحوظه، الرقيق زياده عن اللزوم بيتحروق في الفرن، يفضل انها يكون لها سمك شويه، بتطلع حلوه قوي، وهي كده كده هتطلع معاكي مقرمشه جدا. جربوها هتعجبكم، هي بقى دي اللي تنفع لتسالي الصيف والسهرات والخروجات. لازم تعملوها وتقولوا لي رايكم في التعليقات. قبل ما اقفل عايزه اقول لك ملحوظه كمان، التهويه لازم تهوي المقرمشات بتاعتك وتسيبيها تبرد 100%، وبعد كده غلفيها في اكياس او في علبه محكمه، هتفضل معاكي ايام كتير وهي مقرمشه وتحفه. حطوا اللايك للفيديو ويا رب يكون عجبكم، وبألف هنا وشفا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.